السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من سلسله ديال الفيديوهات اللي كنطرحوها في قناه كراسه بويما. هذه القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني للاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو اليوم ان شاء الله بحول الله هو تتمه يعني على الفيديو الاول اللي طرحناه في الموديول ديال الماركتين اوبيراسيونيل. دونك غادي نشوفوا لو بروميير شابيتر واللي من خلاله غادي نركزوا على لي كونسيبت دو باز. غادي نحاولوا اننا يعني نجاوبوا على واحد المجموعه ديال الاسئله. السؤال الاول اللي غادي نحاولوا اننا نجاوبوا عليه كيل لي لوبجيكتيف دو ماركتين. السؤال الثاني كيل لا ديفيرونس انتر بوزوان اي ديزير. troisième question يعني la différence بين optique vente et optique marketing et finalement quelle est la position du marketing dans l'entreprise يعني شنو المكانه ديال الماركتين ولا هاد لابروش ولا هاد الماتيير يعني في بين لي زوتر فونكسيون يعني في وسط الشركه. Alors, قبل ما نبداو نجاوبوا على السؤال رقم واحد، جو فو دوني يعني الفيديو اللي فات كنا شفنا جوج ديال لي ديفينيسيون. في هذا الفيديو غادي نحاول نقترح لكم يعني دوطخ ديفينيسيون بحال مثلا لو بيتي روبير كيقول لو ماركتين اي لونسومبل دي اكسيون ايون بور لوبجيكتيف لاناليز دو مارشي بريزون او بوتنسييل d'un bien ou d'un service et de mettre en œuvre les moyens permettant de satisfaire la demande ou le cas échéant de la stimuler. دونك اذا شدينا هاد لا ديفينيسيون يعني بغينا نفهموها، فاذا باقيين عاقلين في لي دو زوتر ديفينيسيون كنت ركزت على لا ديمارش، قلت بان لو ماركتين اي اون ديمارش. هنايا كيركزوا على واحد المجال واحد يعني على مساله واحده اخرى، هو ان يعني قالوا بان الماركتين اي لونسومبل دي زاكسيون يعني واحد المجموعه ديال لي زاكسيون. طبعا ما غاديش نقولوا بان لي دو ديفينيسيون راهم يعني كيتناقضوا au contraire, mais les deux définitions sont complémentaires. يعني les deux autres définitions ont parlé يعني ولا on définit le marketing comme étant une démarche وهنايا comme un ensemble des actions. ولكن هاد لي زاكسيون كيفاش غادي يداروا في داك الاطار ديال داك لا ديمارش. دونك راه هنا ما كاينش une contradiction, au contraire il y a une complémentarité. طبعا هاد لي زاكسيون شنو الهدف ديالهم؟ لاناليز دو مارشي بريزون او بوتنسييل. هنا ملي غادي ندوزو الشابيتر ديال لي زيتود دو مارشي، دونك هنا غادي يبان لنا هذه المساله هذه، تبان بان قبل ما نبداو ودايوغ راه شفناها حتى في الفيديو السابق وقلنا هضرت لكم على ديمارش دو ماركتين بان لا بروميير ايتاب اللي كنبداو بها سي لو دياغنوستيك puis l'analyse, d'accord. Donc هنايا يعني هاد l'ensemble des actions qu'est-ce qu'ils vont nous permettre? Ils vont nous permettre d'analyser le marché futur et présent et potentiel d'un bien ou d'un service. يعني peu importe الماركتين، كنا نهضروا على الماركتين يعني تراديسيونيل ولا كلاسيك اللي هو متعلق غير بلي برودوي، يمكن نهضروا على يعني من نخرجوا واحد المجموعه ديال لي ماركتين بحال نقول ماركتين سيرفيس، ماركتين ديجيتال، ماركتين دي بنك، الماركتين بريف يعني ماركتين سوسيال. يعني هنا غادي نلقاو بان كاينين واحد المجموعه ديال التفرعات اللي خارجين من الاصل ديال الماركتين. دونك et de mettre en œuvre les moyens permettant de satisfaire la demande de le cas échéant de la stimuler. يعني هنا الفكره هو ان كما شفنا داك لا ديمارش il vise à faire quoi في la première définition. C'est une démarche logique qui vise à développer l'entreprise en se fondant sur la, si je me rappelle bien, en se fondant sur la satisfaction de la clientèle. Et ben c'est la même chose. C'est les actions les radines des rohom. L'objectif principal c'est la satisfaction de la demande. وهنايا في هاد لا ديفينيسيون مشينا بعيد وقلنا ستيمولي. صدير كوا صدير كو هادشي اللي غادي نشوفوهم اللي غادي نتعمقوا في الماركتين اوبيراسيونيل هو ان حاليا ما بقيناش كنتناو يعني غير اون ساتيسفي با سولمون كو لي بوزوان اللي كاينين ولا اللي هما ديتيكتي. بعض المرات راه on va créer des besoins. L'exemple نقدر نعطيكم لي سمارت فون ملي ظهروا في 2007 مع الايفون الاولاني. فقبل كانوا كاينين شركات اللي عندهم تليفونات لي تليفون بورتابل وفينالمون البوزوان يعني اللي داك لو سمارت فون اذا جينا نشوفوه مع لو تليفون بورتابل كلاسيك il répondait au même pratiquement au même besoin, c'est le besoin de communication. Mais هنايا non, qu'est-ce qu'on a ajouté? On a via les applications اللي تزادوا في داك سمارت فون. Donc on a créé d'autres besoins اللي finalement يعني je suis sûr et certain يعني ماشي هما لي كليون اللي قالوا ملي داروا لي زيتود دو مارشي ماشي لي كليون اللي قالوا ما كرهناش يكون عندنا هذه ولا هذه باسكو finalement لي كليون ما كانوش غادي يتصوروا واش كاينه لا بوسيبيليتي
ان يكون كاين واحد المنتوج فيه يعني هذاك الشيء اللي كاين في لي سمارت فون، وهذا الشيء كنهضر طبعا في 2007. دونك يعني هنا راه ما بقيناش غير في الساتيسفاكسيون ديال لي دوموند اكطويل، ولا يعني هنا كنهضروا على لا ستيمولاسيون، ستيمولي لا دوموند. دوزيام ديفينيسيون كوتلر، وطبعا من كنهضروا على كوتلر مسيو كوتلر سي لا ريفيرونس نيميرو 1 في الماركتين. اللي باغي يقرا الماركتين دونك الكتوبه ديال كوتلر يعني غادي يلقى علاش كيقلب. Donc le marketing est le mécanisme économique et social par lequel individus et groupes satisfont leurs besoins et désirs au moyen de la création et de l'échange de produits et autres entités de valeur pour autrui. Donc هنايا ما بقيناش démarche، ما بقيناش ensemble des actions، هنا كنهضروا على des mécanismes. وهنا كوتلر يعني حاول انه ما يبقاش غير في واحد المجال معين يعني اللي هو ليشونج ايكونوميك. دونك هنايا راه دخل حتى السوسيال، وهنايا دخل حتى التفاعل. ما بقيناش كنهضروا غير على لو كونسوماتور ولا ان سول كليون، مي هنا كنهضروا على لي كليون ولي جروب، باسكو وي لي جروب. وهضر كذلك على الساتيسفاكسيون ديال لي بيزوان، وهنايا بيزوان اي ديزير. دايوغ هذا الشيء اللي غادي نشوفوا لا ديفيرونس بين بيزوان اي ديزير. طبعا au moyen de quoi? Au moyen de la création et de l'échange de produits et autres entités de valeur pour autrui. هذه المسألة هذه غنركزوا عليها بزاف من اللي غادي نكونوا كنشوفوا البوليتيك برودوي، وكنشرحوا يعني هنا لي ديفيرون نيفو ديال البرودوي، لان فينالمون ما كاينش ملي كنعرفوا ان برودوي ما كاينش غير نيفو واحد، كاينين بليزيور نيفو ديال لو برودوي. يعني ملي غادي نشوفوا لو شابيتر ديال بوليتيك برودوي غادي نفهموا، غادي نركزوا على هاد المساله هذه. دونك السؤال الاول اللي كنا طرحناه هو لوبجيكتيف ديال الماركتين. هو السؤال بحد ذاته غلط وصحيح. غلط دون كيل سونس؟ واش كاين غير ان سول اوبجيكتيف ديال الماركتين، كاين هدف واحد مور الماركتين، ولا كاينين بليزيور اوبجيكتيف؟ en réalité كاينين plusieurs objectifs. وي هضرنا على لا ساتيسفاكسيون ديال لي بيزوان، مي ممكن نزيدو لا كرياسيون دو لا فالور كوم اوبجيكتيف، يمكننا نزيدو لا كومبريهنسيون ديال المارشي، يمكننا نزيدو يعني واحد المجموعه ديال، ما كاينش غير هدف واحد، كاين بليزيور اوبجيكتيف. مي هاد لي زوبجيكتيف يعني هاد المجموعه ديال لي زوبجيكتيف ممكن نخرجوا بان سول اوبجيكتيف برينسيبال. سوف كو هاد لوبجيكتيف برينسيبال اللي بغيت نركز عليه هو كيتغير اون فونكسيون ديال يعني لا سيتوياسيون جيوغرافيك ديال لونتربريز، وكيتغير على حساب لو طون. باسكو حنا غادي نشوفوا باغ اكزومبل هنا اذا جينا دون ان اسباس دو طون، باغ اكزومبل افون 1950 ما كناش كنهضروا على شي حاجه سميتها الماركتين. معلاش؟ با تو سامبلومون اذا جينا نشوفوا لوفر ولا دوموند تقريبا غادي نلقاو بان لوفر كانت قل ولا كتساوي لا دوموند. دونك سكيفي اي برودوي كنا كنتجوه كنخرجوه للمارشي، المارشي كان كيشريه. دونك ما كاينش مشكل فات يعني ديما لوفر قل من لا دوموند. دونك عليها كنهضروا على الكوميرس، يعني ننتج ومن بعد بيع، سا بوز با دو بروبليم. مي ا بارتير من لي زاني 50 حتى 70 هنا بدينا كنهضروا على الماركتين دو ماس. داكوغ، ملي كنقدروا على الماركتين دو ماس دونك هنا بدينا كنوصلوا لواحد لا رياليتي، هو ان لوفر مع لا دوموند تقريبا بداو كيتساواو، فواغ ميم ان لوفر يعني بحكم التايلوريزم وبحكم الفورديزم لا كاباسيتي ديال البرودكسيون ديال المعامل كبرات دو تيل سورت ان لوفر رجع كيساوي لا دوموند، ولا بعض المرات يقدر يديباسي لا دوموند. دونك هنا غادي نفكروا في الماركتين دو ماس. الوغ ملي كنقولوا الماركتين دو ماس هنا غادي نبداو نهضروا بان خصنا نديروا لا ساتيسفاكسيون ديال المارشي، خصنا نعرفوا البيزوان ديال المارشي. دونك فورد اذا كان كيصنع الطوموبيلات وكان كيصبغهم غير بلون واحد، اللون الكحل، دونك من بعد علاش ما نصبغوش الطوموبيلات بالوان وحده اخرى؟ علاش ما نخدموش على البرودوي ونديفيرسيفيو البرودوي، ما نبقاوش نصنعوا غير طوموبيل وحده ولا اون سول يعني اون سول ريفيرونس ايتترا. دونك هنا غيبداو يعني يطرحوا هاد الاسئله في هذه المرحله هذه. دونك
Par la suite, عندنا 1970 1980 نبداو نهضروا على segmentation, marketing de segmentation. Ça veut dire quoi بأن اوكي يمكننا نصنعوا مثلا un seul produit, mais داك لو برودوي ما يصلحش المارشي كامل. نو هنايا خصنا ناخذوا بأن في المارشي كاينين الناس اللي هما عندهم ان بوفوار داشا اللي هو كبير, كاينين الناس وحدين اخرين اللي عندهم ان بوفوار داشا اللي هو ناقص. دونك الناس اللي عندهم بوفوار داشا اللي هو كبير ولا طالع دونك غادي يحتاجوا دي برودوي دو لوكس, دونك غادي يحتاجوا دي مارك اللي هما ديستينين غير لهاد الناس هادوما. الناس اللي عندهم بوفوار داشا مويان دونك غادي يحتاجوا دي برودوي اللي كيتماشاو مع البوفوار داشا ديالهم, والناس اللي عندهم بوفوار داشا قليل خصهم كذلك هما لي ميم برودوي ولكن اللي كيتماشاو مع يعني القدره ديالهم. في اي منتوج طوموبيلات, اي منتوج اذا لاحظتوا غادي تلقاو بان كاينين دي برودوي ديال لونطري دو غام وكاينين دي برودوي ديال موين دو غام اللي كنسميوهم, كاينين دي برودوي ديال هوت غام يعني البرودوي دو لوكس ولا الموين ولا لونطري دو غام. دونك هنا في هذه المرحله هذه في 1970 1980 دخلنا الماركتين دو سيغمونطاسيون. 1980 2000 هنا كنهضروا على الماركتين ريلاسيونيل, يعني ما بقيناش كان غير صافي خصنا ننتجوا ونديروا غير سيغمونطاسيون و سي بون اون فا ساتيسفير لي بيزوان ديال لا سيبل اللي اخترناها اي سي بون. نو هنايا غادي نوصلوا بحكم ان لوفر غادي ديباسي لا دوموند, هنا غنوصلوا لواحد لا رياليتي, هو ان باش نقلبوا على كليان واحد اخر جديد سا نو كوت بلو شير كو دو غاردي لو كليون. يعني خصنا نديروا دي بروغرام دو فيديليتي, واحد المجموعه ديال برامج الوفاء باش نحافظوا على لي كليون يبقاو معنا احسن ما نخليهم انهم يضيعوا, باسكو لو كو التكلفه بشحال كنلقاو كليانات جداد كتقام علينا اكثر من اننا يعني نحافظوا على داك لو كليون. وفينالمون 2000 حتى حاليا يمكننا نهضروا على المرحله ديال الماركتين 1 تو 1 بحكم هنا يمكننا ندخلوا فيها بزاف ديال المسائل, يعني دو تيل سورت دابا حاليا عن غير لو فات ان عندك سمارت فون, فالشركات الكبرى كيعرفوا يعني دايرين ان بروفيل, كل واحد عنده ان سمارت فون دايرين له ان بروفيل ديالو لدرجه ان لي بوبليسيتي كيظهروا غير ليك انت وما كيظهروش لواحد اخر, سي بيرسوناليزابل. دونك عليها كنهضروا على الماركتين 1 تو 1. دونك بريف هنا يعني كما لاحظتوا معايا كانت كاينه واحد ليفولوسيون كو سوا دون ليسباس ولا دون لو طون ديال الماركتين. طبعا اذا كانوا دول وحده اخرى في مناطق وحده اخرى فهما واصلين لواحد المرحله معينه, ممكن احنا في المغرب نكونوا واصلين لواحد المرحله وحده اخرى. دونك هنا خصنا نفرقوا بين هذه المساله بان راه كاينه هاد ليفولوسيون راه كنعيشوها كو سوا دون لو طون اي دون ليسباس, ولوبجيكتيف كيتغير. مي ممكن نقولوا بان لوبجيكتيف برينسيبال لو بلوز امبورطون اللي بغيتكم انكم تبقاو عاقلين عليه, سي كو لو ماركتين ا بور اوبجيكتيف لا كرياسيون لا كونسيرفاسيون اي لو ديفلوبمون دو ماشي لا كليونتيل, راه ضربت على لا كليونتيل مي دو لا فالور دو لونتربريز, باسكو فينالمون هنايا غادي ملي كنهضروا على لا فالور على القيمه راه اون ديباس لا نوسيون ديال لا كليونتيل. دونك هذا فيما يخص السؤال ديال الاوبجيكتيف ديال الماركتين. الحاجه الثانيه اللي بغيتكم انكم يعني تفرقوا بيناتها البيزوان اي ديزير. الوغ لاروس خديت منهم هاد لي دو ديفينيسيون. بالنسبه للديفينيسيون ديال البيزوان كيسكون دي exigence née d'un sentiment de manque, de privation de quelque chose qui est nécessaire à la vie organique. Besoin de manger, besoin de dormir. Haja. D'accord? J'ai besoin de manger, j'ai soif par exemple, j'ai besoin de dormir, etc. Donc, هذه la définition ديال البيزوان. ودايوغ ملي كنقراو الاقتصاد عموما كاين كاريمون دي شابيتر على لو بيزوان. داكا يعني فينالمون الاقتصاد كعلم ولا كسيونس مبنيه على ليشونج. دونك وداك ليشونج اللي بعد يعني شكون اللي كيدفعنا اننا نديرو داك ليشونج سي لو بيزوان. داكا هنا كاين ان اوتر نيفو ديال البيزوان هو الديزير. alors la définition ديال لاروس ديال الديزير qu'est-ce qu'elle dit action de désirer, d'aspérer à avoir, à obtenir, à faire quelque chose, envie. Donc هنا ما بقيناش في شي حاجه اللي هي un sentiment de manque ولا شي حاجه nécessaire à la vie organique. non هنا بدينا كنهضروا على لي زونفي. انا بغيت هاد الحاجه, انا كنتمنى هاد الحاجه, avoir le désir par exemple de voyager. هنا غادي نعطيكم des exemples. par exemple j'ai besoin j'ai soif, دونك خصني نشرب, في العطش خصني نشرب.
مي شنو نقدر نشرب الماء، كيما نقدر نشرب العصير، كيما نقدر نشرب مناضة، كيما نقدر نشرب ماء معدني اتسيتيرا. دونك هاد لا ديفيرسيتي. دونك هنايا سي لو ديزير، كنهضروا على الديزير، ما كنهضروش على البوزوان. البوزوان راه فينالمون في العطش خصني نشرب، شربت الماء راه سي بون جو في ساتيسفير هاد لو بوزوان. ولكن كاين الناس اللي عندهم الامكانيات غادي يقول لك لا انا ما غنشربش الماء ضروبيني، انا غادي نشرب باغ اكزومبل الماء ديال جو سي با ديال لو سورس، ولا غادي نشرب الماء ديال الماء معدني اتسيتيرا. دونك هنا حنا دخلنا في لي ديزير، ما بقيناش في لي بوزوان اللي هما داكشي اللي بازيك. Donc, هنا يمكننا نقولوا من هذه المسألة هذه بأن le désir est une façon agréable de répondre aux besoins. Voilà. Donc, c'est une définition كذلك بأن le désir واحد الطريقة اللي كنعبروا بها على le besoin. فيها العطش، ولكن نقدر نشرب بزاف ديال، نشرب العصير، نشرب الماء، نشرب بزاف ديال المسائل. وهنايا بغيتكم تفهموا هذه النقطة هذه مزيان، هو أن le marketing trouve sa justification dans la diversité des besoins et des désirs de l'être humain. ما كانش كاينه شي حاجه سميتها ديزير. الماركتين في الاصل ما كانش يعني يقدر يكون، باسكو فينالمون الماركتين كامل مبني على هاد لا ديفيرسيتي ديال لي ديزير. وبعض المرات ممكن نخلقوا دي ديزير جداد اللي عمرهم ما كانوا باش نبيعوا واحد المنتوج اللي هو معين. دونك لو ماركتين trouve sa justification dans la diversité des besoins et des désirs de l'être humain. دونك هاد النقطه دي مهمه انكم يعني تفهموها وتركزوا فيها مزيان. دونك هذا الفرق اللي كاين بين بيزوان اي ديزير. من بعد سؤال واحد اخر اللي كنا طرحناه، اوبتيك فونت فيس اوبتيك ماركتين، يعني قبل من 1950 ورا 1950. غادي ناخذوا اوبتيك فونت، اوبتيك ماركتين، الرؤيه ديال كل حاجه، الكوميرس تراديسيونيل، هنا الماركتين، وهنا البوين ديبار، فوكاليزاسيون، مويان اي بوت. مثلا بالنسبه للبوين ديبار في لا فيزيون تراديسيونيل ديال البيع، هنا الانطلاقه سي لوزين، خصنا ننتجو، il faut produire tout simplement. بينما الماركتين كيقول لك نو الانطلاقه سي المارشي، يعني خصنا نفهموا المارشي، هاد ننتجو داك لو برودوي. دوزيام بوين فوكاليزاسيون، علاش غنركزوا بالنسبه للوبتيك تراديسيونيل؟ هنا كنركزوا على البرودوي دو لونتربريز، بينما في لوبتيك ماركتين كنركزوا على لي ديزير دي كليون. سي تري امبورطون هاد المساله هادي. دونك كنركزوا على لي ديزير. بالنسبه لي مويان، هنايا خلاص عندنا غير الفونت اي بروموسيون. خلاص بالنسبه لكم في بروميير اني غادي نقولوا لي موين اللي عندنا الماركتين ميكست، مي اون رياليتي هنا توت لا ديمارش ماركتين. عندنا واحد المجموعه ديال لي زوتي، راه كاينين تخصصات ماستر دكتوراه اللي كيقراو يعني غير الماركتين. وهنا شنو كيقراو يعني بحكم كاين واحد المجموعه دي زوتي، كاين واحد المجموعه ديال لي سيونس اللي كيدخلوا في الماركتين، بحال علوم الاجتماع، علم النفس، واحد المجموعه ديال لي ستاتيستيك، لي بروبابيليتي، الماتيماتيك، واحد المجموعه ديال لي سيونس اللي كنلقاوهم في الماركتين واللي كنقراوهم في الماركتين باش نقدروا اننا نفهموا لو مارشي ونساتيسفير لي بيزوان ديال المارشي اتسيتيرا. دونك فينالمون البوت، الهدف سي اوغمونتي لو بروفي، augmenter le profit, mais هنايا par les volumes, أنا نبيعو بزاف، mais الثاني par la satisfaction des clients ou là par la création de la valeur perçue par les clients. حاجة الأخيرة اللي غادي نشوفوها جميع، la position du marketing dans l'entreprise. قبل au départ في les années 50 les années 60 الماركتين كان بحال اون فونكسيون داخله في واحد الوقيته ديبارتمون كوميرسيال ومعاه كيخدم لو ماركتور. من بعد الماركتين استحوذ على ديبارتمون كوميرسيال ورجع بان الريسبونسابل كوميرسيال والكوميرسيال هو اللي كيخدم تحت الاشراف ديال الريسبونسابل ديال الماركتين، ولكن كانت فونكسيون باغمي دوطخ فونكسيون. مي حاليا يعني في واحد المجموعه ديال لي زونتربريز سورتو يعني ماشي عندنا ولكن في الدول الغربيه باغ اكزومبل غادي نلقاو بان لي زوتر فونكسيون في الماركاز كاين الماركتين وفي الماركاز كاين لي كليون ولا المارشي. داكوغ دونك يعني من هنا جات داك المساله اللي قلت لكم في الفيديو السابق بان الماركتين اي اون فونكسيون ترانسفيرسال. علاش اون فونكسيون ترانسفيرسال؟ لانها كتخدم مع توت لي زوتر فونكسيون، كتخدم مع الكونطابيليتي، كتخدم مع الفينانس، كتخدم مع اللوجيستيك، كتخدم مع البرودكسيون، مع الديفلوبمون او شيرشي ديفلوبمون،
toutes les fonctions. Donc c'est pour cette raison d'ailleurs يعني الناس ديال gestion d'entreprise TSGE كيقراو الماركتين باسكو فينالمون à certain moment اذا خدموا في شركات اللي عندهم ان ديبارتمون ماركتين غادي يلقاو راسهم اون كومونيكاسيون مع هاد الناس اللي متخصصين. دونك خصهم يكون عندهم القدره انهم يتحاوروا مع هاد الناس. من غير هاد المساله هذه كذلك الماركتين كيعطينا واحد الطريقه ديال التفكير في حالات ما اذا فكرت ندير مشروع خاص ولا شي حاجه كيعطيني واحد الطريقه ديال التفكير باش انني نقدر ننجح داك المشروع. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. شفنا يعني حاولنا نجاوبوا على 4 ديال الاسئله. كيل لوبجيكتيف دو ماركتين، كيل لا ديفيرونس انتر بيزوان اي ديزير، quelle est la différence entre optique vente et optique marketing et quelle est la position du marketing dans l'entreprise. هاد الاسئله ما كننزلهمش بطريقه اعتباطيه، او كونترير هاد الاسئله ممكن انكم تلقاوهم في الامتحانات. دونك حاولوا انكم يعني ديروا اجوبه على هاد الاسئله بطريقه ديالكم. بطريقه هذه طريقه يعني من طرق ديال المراجعه. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا بزاف، ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم بالف خير.